المرضى بالسكري خرجوا من مستشفى ايروسبيس المركزي في العاصمة الصينية بيجين، وقد تحرروا من عبء تعاطي حقن الإنسولين اليومي. لقد نجح معهم العلاج الجديد الذي تم اختباره على 39 مريضا بالسكري من المستويين الأول والثاني. ويقول الأطباء إن نسبة اعتماد البقية على الحقن أخذت في التضاؤل، وتعتمد الطريقة الجديدة على أخذ خلايا دم بيضاء تحمل خلايا أساسية أو جذعية من دم المريض، ومن ثم حقنها في بنكرياسه لحثه على إنتاج الإنسولين. من جهة العملية فهي رخيصة التكاليف وبإمكان المريض تحمل آلامها، وإذا ما استطاع المريض الاستغناء عن الدواء لمدة تتراوح بين 3 أعوام و5 فإن هذه النتيجة تعد إنجازا طبيا، وإذا عادت الأعراض نستطيع تكرار العملية. ويقول الأطباء إن بإمكان المرضى الذين يستجيبون للعلاج بشكل جيد التوقف عن أخذ حقن الإنسولين بعد 2 أو 3، وتتفاوت نسبة الشفاء من حالة إلى أخرى. أطباء مستشفى ايروسبيس قالوا إنه لم تظهر أعراض جانبية للعلاج حتى الآن، وأشاروا إلى أنه علاج مؤقت لنقص السكري في جسم المريض، وربما يعاوده المرض بعد بضع سنوات. كما ينبغي للمريض بعد العملية الالتزام بوجبات غذائية محددة. أجرت مستشفى ايروسبيس أولى عملياتها من هذا النوع في يناير الماضي على مريض بالسكري من المستوى الثاني، وقال الأطباء إنه لم يعد الآن بحاجة إلى حقن الإنسولين. وأكد بعض المرضى أن العملية أسهمت في تنظيم مستوى السكر في الدم، وخففت من أعراض أخرى لم تكن تعالجها الحقن، كما شعروا بتحسن في النظر. على سبيل المثال قدماي كانتا تؤلماني وأحيانا تجعلاني أفقد أعصابي، ولكن بعد العلاج أشعر بتحسن في قدمي وأستطيع النوم بعمق في الليل. تبلغ كلفة العملية ما يعادل 7300 دولار، وهي تستغرق أقل من ساعتين.